معلوماتنا الجديدة لليوم هي برمجة حلقة تبحث عن تحقق الشرط. يوجد حلقة اسمها كيس. هذه الحلقة لها عدة احتمالات. نرى أننا اخترنا 1 2 3 4. هي تأخذ أكثر من 4 احتمالات. إنها أفضل من الشرط if. هذه الحلقة اليوم نحن سوف نقول لها إذا تحقق في مجال معين في مكان معين رقم 1 أو 2 أو 3 اكتبي شيئا في B2 الذي هو الربع الأول. وإذا تحقق وإذا كيس مثلا أخذت رقم 4 أو 5 أو 6 اكتبي في B2 نص آخر. طبعا نستطيع أن نكتب هنا في B2 وهنا في B3 4. ليس الشرط دائما في B2. فإذا نلاحظ أن الشرط الأول والشرط الثاني والشرط الثالث والشرط الرابع كلها وأكثر من 4 شروط تحدد إما رقم واحد فقط أو عدة أرقام. فإذا هذه الحالة من الكيس تساعدنا أنها تبحث عندما يتحقق إحدى هذه الشروط تسجل نص معين. نحن لدينا من 1 ل 12. إذا تم تسجيل 13 لا يحقق أي شرط، لا يسجل أي نص. لكي نشرح الموضوع بتوسع أكثر، نحن لدينا خانة في A2 نسجل فيها رقم ونطلب في B2 أن يكون لها نص معين حسب توافق هذا الرقم. فإذا هذا النص سجل ربع أول لأنها الكيس أخذت الاحتمال الأول الذي هو يا رقم 1 يا رقم 2 يا رقم 3. فإذا بداية البرمجة تقول متحول متغير 3G يأخذ ما هو موجود في أي 2. وتبدأ الحلقة وتبدأ شروط الكيس وبحث مراحل الكيس. تقول select case سطر برمجي 3G. فإذا الكيس أخذت ما هو موجود في 3G. والآن تبحث تقول إذا 3G كانت تأخذ القيمة 1 أو 2 أو 3 سوف أذهب وأسجل في B2 النص المعين. أو إذا كانت 3G تأخذ 4 5 أو 6 سوف أذهب إلى B2 وأسجل النص الآخر الذي هو ربع ثاني أو ما شابه في الاحتمال الثالث والرابع. الآن نحن سوف نسجل رقم 13 ونقول للبرمجة اذهبي. طبعا هنا يجب أن نحذف النص. اذهبي ونفذي البرمجة. نلاحظ لم يتم تسجيل أي احتمال. لماذا؟ عندما نحدد ونطلب نلاحظ أن المتغير أخذ رقم 13. الآن لم تذهب إلى تحقق الشروط. فإذا البرمجة لم تعالج هذا الموضوع. رقم 7 نلاحظ أنها الآن سوف تحقق الشرط وتسجل هذا النص في الربع الثالث. فإذا البرمجة جميلة جدا ومفيدة يجب أن نستفيد منها في كل خطوات البحث التي نبحث فيها في برامجنا الضخمة. نلتقي غدا إن شاء الله في أفكار جديدة مفيدة للجميع. بأمان الله.